اهلا البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتوما بخير؟ كنغيب عليكم بزاف، سامحوني. مرة مرة ان شاء الله نبقى ننزل لكم فيديوهات. نوض ندير كاسكروت ليا انا نتعشى، بغيت ندير معكم فيديو ونسلم عليكم. درت بغرير. اللي كتبغي دير بغرير يصدق لها مزيان ويجي كله مثقب، كيجي غزال. شنو كنديرو؟ كنديرو بيضه، 2 معالق كبار ديال الخميره. كنديرو الخميره ديال الحلوى والخميره ديال الخبز، وكنديرو معلقه كبيرة ديال السكر ومعلقة ونص صغارين ديال الخميره على حسب الملحه. ومن بعد كتشديهم كديرهم في Moulinex. بيضة في Moulinex، الخميره في Moulinex، الخميره ديال الحلوى في Moulinex، شوية ديال الملحه. كتسخوي عليهم الماء على حسب القياس اللي انت بغيتي ديري ديال البغرير. ومن بعد كتشديهم كطحني هذاك الخليط، ومن بعد كتزيدي له الطحين. عندك السميده الرقيقة اللي كتقولوا لها الفينو، كديري 2 كيسان ديال الفينو والطحين على حسب القياس ديالك، عينك ميزانك حبيبه ديالي. وكطحني كلشي في Moulinex، كتجي ما ثقيلة ما خفيفه. وكتخليها واحد 10 دقائق في كوكوت، كتسدي عليها في كوكوت، ولا عندك القرعة ديال سيدي حرازم كتعمريها فيها وتسديها وتخليها تتخمر. ومن بعد كتجلسي كطيبي، كيجيك بغرير كيحمق. ها هو، شوفي كيجي واعر. انا تشهيته بالليل وقلت نديرو ونتعشى به. انا كيعجبني، انا ما كنتعشاش بصراحه، انا ما كنتعشاش. انا بعض المرة مي كترشق لي كندير داكشي خفيف ظريف بس. وبغيت نشاركو مع الغزالات ديالي، الكبيدات ديالي المغربيات، ولاد بلادي. وان شاء الله المغرب دايما دايما بخير وفوق فوق، ويبعد علينا العينين والعديان. هذا اللي بالكوكوت هاي. حنا المغاربة ما كنقدروش نعيشوا من غير كوكوت والزبده. انا الزبدة ما كنقدرش نستغنى عليها في البغرير. ولو عندك موتيلا كتجي واعره. انا كتعجبني موتيلا في البغرير. انا اليوم عتقتها بموتيلا. بصراحة انا ما كيعجبنيش الشوكولات بزاف ناكلو، غير كما كنقولوا حنايا غير ملي كتجيك الحاله. وانا اصلا انا كنتغدى وكنفطر. اليوم رشقت لي ناكل بغرير باليوم. حنا عملت واحد الطبسه ديال البنات ديال البغرير في الفطور كيحمق، وعملت العسل بيديا وجا عاوتاني كيحمق، وفطرنا الحمد لله. انا وليداتي كيبغيو غير داكشي الخفيف. درت لهم بغرير والله الا عجبهم الحال، كلاو تبارك الله كيعجبهم. بلاتي عمر وانا نمشي نعطيك دودو اسكت. فهمتوني؟ هذا اللي بغيت نقول لكم، وان شاء الله يكون فيديو ظريف خفيف من ام مليكة. الحبايب ديالي المغربيات الغزالات، الكبيرات ديالي، كنموت عليكم. ولو شفتوا هذا الفيديو في الصباح صباحكم مبروك، ولو شفتوه في العشية مساء خيرا يا حبايب قلبي. bye.